صباح الخير صابرين. صباح الخير فرح. شنو أحوالك؟ أهلين، صباح الناس الكل. دونك اليوم سيغتيمون للناس اللي قاعدة تتبع فينا باش نحكيو على الفشل وباش نحكيو على النجاح وباش نحكيو كيفاش نجموا نتعاملوا مع الحالتين، كيفاش نجموا نقبلوا هالفشل هذيا وكيفاش نجموا نتمتعوا بالنجاح نتاعنا. الوغ اول حاجه ديجا لازمنا نعرفوها الناس كل حتى حد ما يحب الفشل. لازمنا نكونوا واقعيين، الفشل هو مرحله من مراحل الحياه باش نتحسنوا باش نتقدموا. دايوغ برشا خبراء وباحثين عاشوا مرحله فشل او مراحل فشل قبل ما يحققوا نجاحاتهم. اي واحد يعمل اغلاط في حياته وياخذ ساعات قرارات خاطئه، خاصه كي يبدا عنده هدف، دونك ما يخلطلوش ديريكتومون، لازم باش يتدعثر ويقوم ويتعلم من أخطائه. هو يقول لك ديما لازمك تتعلم من أخطائك، بالعكس لازمك تفشل باش تتمتع بنشوة النجاح، وهذا اللي مهم اليوم. هو ديجا ثم مقولة معروفة يقول لك اللي ما يقتلنيش يقويني. أي. دونك الفشل ما يقتلش، بالعكس يقوي. احنا اون توندونس جينيرالمون كي نعملوا حاجه وما ننجحوش فيها، نفشلوا فيها، اون توندونس دو جينيراليزي بطريقه مسيئه لقدراتنا بالاجماع، ونوصلوا حتى كاريمون ما عادش نحكيو على قدراتنا، ما نحكيو على رواحنا. اذا كان فشلنا في حاجه نوليو نرجعوا الغلطه الكل علينا احنا، اللي احنا ما نقدروش ما نجموش، ونبداو ندخلوا في الديسكور سلبي ونخلطوا الامور بين شنو نجم نعمل وشنو انا في الحقيقه. مثلا ما نجحتش في حاجه تقول جو سوي بون اريان، انا كعبه لي ما نفلح في حتى شيء، بربي كان هذه حكايه فارغه فشلت فيها، ما لكن باش ندهم على حاجه ما اكبر، كيفاش باش تكون معناتها السيتواسيون نتاعي. اي لكن هذه موروث ناخذوه يظهر لي صابرين، لانه مثلا منذ الصغير كي يتربى في وسط العائله، كان تجي الام والا البو خاطر هو خذا عدد خايب والا فشل في مرحله دراسيه، يقولوا له انت ما تعرفش تقرا، انت تشوي بون ريان، انت معناتها بلاصتك مش هذيك. دونك يتولد هاك الصغير بك الافكار هذيك، يولي حتى اي والكومباريزون، اي هذيك خير منك وهذاك جاب عدد خير منك، وش بيه هذاك الاول وانت الاخراني، معناتها صغير il n'évolue pas وحده. دونك وقتها يولي يكبر بك الافكار هذيك، ويولي كي يبدا عنده فشل يرجع للكلام نتاع عائلته والديه وقت اللي يقولوا له انت ما تشوي بون ريان. دونك من الصغر تتبني فينا وتتزرع فينا الحاجات هي وفات سي سورت دو بريسيون. كلامك صحيحه على الاخر، على خاطر كما قلت لك ما عادش خدينا الاكزامبل نتاع الولي، ينتاك بلو قدرات الصغير نتاعو، مي يلاتاك الصغير بيدو، معناتها يعممها ويردها جينيرال على اي حاجه عملها في حياته، هو نجح في برشا حاجات اخرين. راهو نمشيو من ابسط حاجه باش يغسل الصحن والا باش يعمل اكزرسيس نتاع مات وينجح فيه ولا يفشل فيه. هو الكلمة المناسبة في عود ما نقولوا فشلنا ونقولوا غلطنا، ديجا بسيكولوجيكمون المخ يقبلها خير. فشل هو شنو هو فشل؟ لانك غلطت في حاجات في الباركور نتاعك. نعطيكم 3 استوس سهلين اللي يخليونا ناخذوا الفشل ونعملوا منه قوة. كي نفشلوا في حاجة، أول إتاب مهم أن نعملها، نقعد ونعاود نرجع في مخي سيتواسيون اللي انا فشلت فيها، كوم سي قاعد هكا في بيت صاله وحليت فيلم وتتفرج. كي تبدا انت تتفرج تعمل اناليز، تقعد تحلل السيتواسيون اللي انت ما نجحتش فيها وتشوف، واول سؤال تساله روحك تقول شنو هو الحاجه اللي عملتها والا شنو هي الحاجه اللي ما عملتهاش اللي ادتني للريزولتا هذايا. هذه المرحله الاولى. بعديك نستخرج الدروس، لي زابرونتيساج من الفشل هذا، ونقولوا اذا كان انا باش نعاود الحكايه هذه كيفاش باش نتصرف، شنو هما التصرفات جدد اللي انا باش نعملهم. هو يوصلنا معناتها اون فوا عملنا هذا يلزمنا نعملوا اون سورت دو نيتواياج، تنظيف. اش معناتها تنظيف؟ احنا كي نفشلوا اول حاجه تصير لنا لي زيموسيون نيجاتيف، الاحاسيس السلبيه تغزونا توتالمون، دخلنا بعضنا وتخلينا ندخلوا في الخطاب السلبي اللي انا سامحني في كلمه انا ما بهمني، ما نعرفش نعمل،
بابا باش يتغشش عليا خاطرني ما جبتش معدل باهي في الامتحان هذاك. دونك سيي ندخلوا بعضنا. لا، اول حاجه نعملوا ان نيتواياج ونحكيوا بطريقه ايجابيه مع رواحنا، نشجعوا رواحنا. وبعد ما نعملوا رابيل توا قلت لك نعملوا ان سورت دو فيزيوناج، نتفرجوا في السيتواسيون هذيك. الإتاب الثالثة نعاود نحط الفيلم هذاك، مي في المرحلة هذه أنا اللي باش نعاود نكتب السيناريو من الأول جديد كيما أنا نحبه. كيفاش؟ مو احنا سألنا الأسئلة شنو الحاجات اللي عملتهم وما نجحوش، شنو الحاجات اللي نسيت ما عملتهمش ولا من المفروض نعملهم وما عملتهمش. دونك نعاود نكتب السيناريو نتاع السيتواسيون هذيك وندخل فيه لي ريسورس نيسيسير، ندخل دي ريسورس جدد، ندخل طاقات جديدة تمكنني أني نوصل باش ننجح في الحاجة هذيك. Ça ne veut pas dire راهو ديريكتومون باش تنجح، تنجح ديريكتومون، تنجم تفشل على خاطر ما خديتش لي زيليمون الكل، وتعاود تبني من الاول جديد وتعاود تكتب السيناريو نتاعك لين تعمل الحاجه تخلط للوبجيكتيف نتاعك بطريقه ناجحه. توا انت حكيت انه نعملوا فيزيوناج، يصير تحليل، نقعدوا نراجعوا هاك التحليل هذاك ونحاولوا نصلحوا في آن ثالث. هل انه وقت اللي انا نفشل في حاجه معينه مش لازم نتخلى عليها ونمشي لحاجه اخرى، والا نمشي لنفس الحاجه اللي انا فشلت فيها ونحاول نصلح؟ فهمت المقصود متاعي؟ معناتها انا اليوم حليت ان بروجي، باش نوضح لك، حليت ان بروجي كيلكو سوا اكس وفشلت فيه ان طون نورمال، نتخلى على البروجي هذاك ونحاول نحل ان اوتر بروجي. هوني سا ديبون، والا نعاود نرجع البروجي هو بيدو ونحاول نعمل له اعاده هيكله واعاده تنظيم ونحاول اني انا ننجحه كيلكو سوا رغم اللي هو فشل، لانه الحاجه اللي فشلت ما تعاودش تنجح. الحالات الاثنين واردين اللي هما اذا كان انت عطيتني توا الاكزامبل نتاع ان بروجي كي انت عملت الفيلم باش تتفرج في السيتواسيون هذيك وسالت روحك شنو اللي عملته ولا شنو اللي ما عملتوش اللي خلى اني انا وصلت للفشل. ينجم يكون بارمي الاجابات مثلا اون بون ايتود دو مارشي، ما عملتش ايتود دو مارشي، دونك نكتشف اللي ليتود دو مارشي توريني اللي سي ان مارشي ساتوري واللي ثم ديجا 20,000 واحد عامل المشروع هذايا. وقتها ناخذ الديسيزيون اني نبدل من المشروع والا نعمل فيه دي موديفيكاسيون تخلي عندي ديفيرونس كيفاه لا ديفيرونس بالنسبه لي كونكورون اللي معايا الكل. واذا كان ماهيش الحاله هذيا وقتها نلوجوا شنو هما لي ريسورس، نزيدوا نعملوا دي اناليز ونعملوا اون سورت دو فوي دو روت، شي يلزمني شنو ما يلزمنيش. وديما بيان سور جانسيست على الطاقه الايجابيه، ما نخموش بطريقه سلبيه، ما نخمو بطريقه ايجابيه. ما يلزمش الفشل لو فات فرح يخليك توهق وتهرب على السيتواسيون، تولي في سيتواسيون ديفيتمون. اذا ما نجحتش فيه خليه لهنا، ما كيف في المستقبل نفس السيتواسيون تعرضك في حياتك ايش باش تعمل. دونك بالنسبة للفشل encore une fois نحب بربي نتوجه للي بارون سورتو لصغيراتهم باش ما يولدوش فيهم هيك العقدة والإشكالية متاع الخوف من الفشل. لازم يحطوا في بالهم إنه الفشل راو مرحلة ينجم يتعدى بها الناس الكل، سواء كان الفشل العاطفي وإلا العملي وإلا الفشل في أي حاجة نجموا ناخذوها في حياتنا. لأنه اليوم ولا حتى في الدراسة اليوم صغيرك كي يفشل في حاجه كيفاش لازمني نتصرف معاه؟ الوغ كيما قلت لك ما لازمناش نعملوا البريسيون. لو فيت لا انت ما نجحتش في الحاجه اللي انت تعمل فيها. زايد كي انا باش نشد صغيري ونقول له وانت ما تعمل حتى شيء مليح وكل حاجه تعملها غلطه، اسكو باش يبدل النتيجه؟ لا. اما شنو لازمني نقول له؟ لازمك تقعد وتحكي معاه وتحلل السيتواسيون معاه شنو اللي عملته مش مليح. مثلا ناخذ مثال الامتحانات، باهي جاب نتيجه خاطئه، نتيجه خايبه، تقول له اسكو انت توا تحس روحك معناتها نحكيو بصراحه راجعت مليح دروسك؟ باش يقول لك الحقيقه لا. خصصت اكثر وقت؟ لا والله نهار كامل على البلاي نلعب وما نعرفش شنو. دونك وين تقول له نقسم البلاي ستيشن ونمشيو نخصوا اكثر دروس، اكثر وقت لمراجعه الدروس. مثال فشلت المره هذه، المره الجايه تجيب عدد ما خير، وكي تجيب عدد ما خير تعمل له حافز انه راهو باش نهزك تعوم ولا باش نهزك نشريك الحاجه الفلانيه. غلطه كبيره فرح انك تعمل اعمل باش نعطيك وكان نجحت نعطيك، ما لازمش يكون حافز. ليه
بالعكس خاطر نهار اللي ما عندك ما تعطيش يعمل ما عادش عنده حتى حافز. الحافز الكبير يكون في حياة الإنسان باش ينجح إنه كي أنت تقرأ وتنجح تنجم تعمل اللي تحب عليه تاخذ بوست باهي تلقى خدمة باهية مستقبلك تكونه. أما هنا بالنسبة للترانش داج صابرين كبيرة نوعا ما كي تحكي معاه أما باش تجي تحكي مع صغير عمره 6 سنين و7 سنين تو لو ريسبونسابيليز من العمر هذاك تقول له أنت غدا باش تولي حاجة كبيرة وتولي. شوف احنا نختاروا ان لونغاج تري تري سامبل معناتها اديكوا مع الانترلوكوتور نتاعك كو سو عمره عامين خاطر من عامين نجم نعمل حاجات معناتها مش مناسبة للي عمرك à l'infini احنا نقولوا. maintenant juste le discours يلزمك تعمل له ادابتاسيون. انت وترانش داج مثلا طفل صغير عمره 5 سنين ما تقولوش اقرا دروسك وكان تجيب نوت باهيه نعطيك لعبه ولا نهزك للبحر ولا نهزك للمناج خاطر شي يولي يقرا جوست باش يخلط الهدف ياسر قصير اكور تيرم جوست باش ياخذ اللعبه. لا تشجعوا انت كي تقرا كل حاجه في بلاصتها وفات القرايه تحطها في ساك وقت اللعب في ساك ووقت الشريان ولا الخروج في ساك. ما لازمكش تعملهم ان كونتر بارتي. دونك حكينا على الفشل لكن كان ما فماش فشل ما تنجمش تكون فما نشوه في النجاح. بالطبيعة هو راهو تعب متاع الفشل من بعد كي تنجح النجاح متاعك تو لو سافور على الاخر. اي دايوغ رانا ما نتعلموش كان من الفشل حتى من النجاح لا ريوسيت نتعلموا منها مش خاطرني نجحت في الحاجة هذيك نمشي ونتعدى لا او كونترير. اون فوا انا نجحت في حاجة يلزمني نشوف كيفاش تصرف وشنو عملت وشنو اللي خلاني نجحت باش هكاك نجم في دي سيتواسيون فيتور جو ترانسبوز معناتها نهز معارفي ونحطهم في المشروع اللي من بعده ولا في الحاجه اللي من بعدها ونجم نكون اكثر سلسله نتاع نجاحات. دونك اذا شخص مستانس بالنجاح النجاح وقت اللي من بعد يفشل باش تكون خيبه امل كبيره. دو لو ديسكور بوزيتيف. فشلت هذه اون ايتاب اللي تخليني نعاود نراجع اغلاطي جو برون دو ريكول نعمل اون اناليز ويقول الروح شخص اللي هو على الانتيريور دو لوي ديما ناجح. دونك ما ثماش علاش باش ما ننجحش. فشلت او ان تيرم احسن انا نقول عملت غلطه نلوج عليها شنية الغلطه نتاعي نصلحها ونعاود نقدم باش نوصل للنجاح. نعاود نبني يعطيك الصحة صابرين باش تقعد معايا صابرين خاطر الملفيتة انت هزيتنا يظهر لي التطاوين ولا لا. انا اليوم في ديكوفيرت دو جور باش نهزك البلاصة مزيانة برشا وقيد ديكوفيرت دو جور.